أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قياما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إن جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإن لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا ما حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا آوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذان في الكهف سنين عددا ثم بأسناهم لنعلم أي الحزبين يحصى لما لبثوا مدى نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دون آلهة لولا يأتون عليهم سلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال قلبهم باسط ذراع بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولا ملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قال لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدهم بوارقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعما فليأتكم منهم فليأتكم برزق منهم وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنه من يظهر عليكم يرجمكم أو يعيدكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك عصرنا عليهم ليعلموا أن وعد الحق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرا فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغوا ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدد ما يعلم إلا قليل فلا تمر فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعة قل الله أعلم ما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما له من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكر واتبع وهو كان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقهم إن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشرى وساءت مرتفقا فكأن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب حسنت مرتفقا وضرب لهم مثل رجل جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاور أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم نفسه قال ما ظننت بهذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولا يردد إلى ربي لا يجدنا من خير منها منقلب قال له صاحبه وهو يحاور أكفرت بالذي خلق من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجل لكن هو الله ربي ولا يشرك بربي أحدا ولو دخلت الجنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعصى ربي أن يؤتني خير من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا ويصبح ماء فغار فلن تستطيع على طول واحد بسم فأصبح يقلب كف على ما أنفق وفيها وهي خافضة على عروش ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصر من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولايات لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا
واضرب لهم مثلا حدث كما نزل من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا خير عملا ويوم نصير الجبال وترى الأرض هشيما فلم نغادر منهم أحدا وأوردوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زلتم لن نجعل لكم موعدا وأوتوا الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حذر ولا يظلم ربك أحد وإذ قل للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذون ذريته أولياء من دونه وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المصلين هذا وما يقولون هذا شركائي الذين زعمتم فدعهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقع ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل ما سنف وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما الناس من جاءهم ندوا ويستغفر ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل مرسلنا مبشرا ومنذرا ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا بالحق وتأخذوا آيات وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات فأعرض ونسي ما قدمت يده وإنا جعلنا على قلوبهم أكنة يفقهوا في آذانهم وقرا وإن تدعوا إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لا يؤاخذ بما كسبوا ولا عجلهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه مولا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين وهو مزيح قبا فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما فتخلوا في السبيل في البحر عجبا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا قد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أريت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلى الشيطان أن أذكره واتخذ السبيل في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فرضت على آثارهما قصصا فوجد من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا ولم من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك لأن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن تبتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك من ذكرى فانطلق حتى إذا ركب في السفينة قال أخرجت لتغرق أهله لقد جئت شيئا إمرا قال لم أقل لك إنك قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تأخذني مما نسيت ولا تهلكني من أمر نسر فانطلق إذا لقي غلام فقد قال قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدا فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلق حتى إذا أتى أهل قرية استطعم أهلها فأبوا يضيفوهما فوجد في جدرا يريد قد فاقم وقال لو شئت لاتخذت علي أجرا قال هذا فرق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكان مساكن يعملون في البحر فأردوا أن ينبهوا وكان وراء ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبوه مؤمنا فخشينا أن يرهقهما وطغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهم خيرا منه زكاة وقربا رحما وأما جدر فكان الغلام يتيما في المدينة وكانت هذا كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربهم أن يبلغا أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربهم ما فعل أنا من ذلك تأويل ما لم تستطع صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إن مكنا له في الأرض وآتينا من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين ما أنت عذب وما أنت تغذب فيهم وسنا قال أما منزلهم فسوف نعذب ثم يرد إلى الأرض فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول من أمر يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونه سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدن وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بينهم وبين السدن قال ما كان في ربي خيرا فأعينني بقوة أجعل بينهم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين السدفين قال انفقوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قدر فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا لنا وقال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض وفي بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم على يومئذ لكم أرض الذين كانت أعين في ضغطها عينا ذكر وكانوا لا يستطيعون السمع أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا بعض من دنيا أولياء إن أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأحسن عملا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبط أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاء جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسله هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.